اهلا بيكم كل المتابعين معايا في قناتي. النهارده هنتابع الجزء الثالث من المفرش، والنهارده جزء التشبيك. يلا بينا نتابع مع بعض. انا كده بعد ما عملت الوحده بس فضل الجزء الاخراني منها ما كملتوش. عملت ركن ونص بس، وهكمل معاكم واشبك مفرش بالطريقه دي. المفرش اللي عملته 4 وحدات، يعني ممكن تعمليه مربع، ممكن كمان تعملي 6 بالطول يبقى مستطيل زي ما انت عايزه. انا دي هبدأ في الجزء اللي هو بعد الاربع سلاسل، الاربع عواميد اللي في النص. بعمل 2 سلسلة اللي هو في الركن دوت. باجي في الجزء اللي هو بين الاربعة والاتنين من جوه مش من بره، باجي اسحب الخيط بالشكل ده لجوه الركن التاني واعمل منزلقة. اخد الخيط واعمل منزلقة بالشكل ده، اطلع غرزة واحدة بس، واجي اكمل الاتنين عمود اللي ناقصين في الركن التاني. تمام، تاني عمود كده كده عملت الركن. واخدين بالنا اهو، شبكت الركن من جوه، من جوه، من جوه مش من بره يعني. بدأت في الركن التاني، في الجزء التاني الفراغ التاني، وعملت 2 عمود 2 سلسلة وسبت الخيط بالشكل ده. جيت في الركن اللي قصاده، في الجزء اللي قصاده اللي هو بين الاتنين عمود واتنين عمود فيه 3 سلاسل. اول واحدة بدخل فيهم بالشكل ده واسحب الخيط اخد الخيط واعمل منزلقة، وبعدين بعمل غرزة سلسلة وبدخل في الفراغ اللي هو الاولاني اللي عملت فيه الاتنين عمود، واكمل واعمل الاتنين عمود التانيين. تمام، واخدين بالنا اهو. اعمل تاني عمود واعمل العمود التاني، يبقى كده انا عملت الاتنين عمود. بدخل في الفراغ اللي وراه واعمل 2 عمود بالشكل ده، 2 سلسلة، اسيب الخيط وادخل في الفراغ اللي وراه اللي هما ال3 سلاسل بين الاربع عواميد، ده رقم 2. وبدخل بالشكل ده الخيط بدخله، بعمل منزلقة وبعمل كمان سلسلة، وبدخل اعمل الاتنين عمود الناقصين التانيين. تمام كده، يعني بشبك بين الوحدتين اللي هما 2 عمود و2 عمود، بشبك بينهم وبين الوحدة التانية. بعمل 2 عمود في الفراغ اللي وراه، وبعمل 2 سلسلة، وباجي في الفراغ الناحية التانية قصاده وبدخل واعمل منزلقة وسلسلة. بعمل سلسلة وادخل اكمل الاتنين عمود. تمام، انا قصده ان انا اكمل معاكم الركن علشان اوصل للجزء اللي هو هيتشبك مع بعضيه، اللي هو هشبكه في الثلاث وحدات التانيين. تمام، بدخل في الجزء دوت اللي هو بين الوحدتين 2 عمود و2 عمود، وهبدأ اخد الخيط واطلع بمنزلقة وغرزة السلسلة، وادخل في الجزء التاني واعمل الاتنين عمود. طبعا الفراغ اللي وراه بعمل 2 عمود بالشكل ده، وبعدين بعمل 2 سلاسل، والجزء اللي قصاده الناحية التانية في الوحدة بدخل الخيط واعمل منزلقة واعمل السلسلة. بكمل الاتنين العمود، وبعدين بدخل في الفراغ اللي وراه واعمل 2 عمود 2 سلاسل، وبسيب الخيط وادخل في الفراغ التاني واعمل المنزلقة بتاعتي واطلع سلسلة، وادخل اكمل الاتنين عمود اللي الموجودين في الوحدة بتاعتي، اللي هي الاتنين عمود 3 سلاسل 2 عمود. هي الجزء دوت انا بشتغله في الوحدة بتاعتي. الفراغ اللي وراه 2 عمود 2 سلسلة، بعدين باجي للفراغ اللي قصاده بدخل بالإبرة وبسحب الخيط وبعمل منزلقة وسلسلة تاني، وبكمل الوحدة بتاعتي ب2 عمود في نفس المكان، وبرضو بشتغل اللي وراها، وبدخل بعد كده في الأركان وبشتغل ال2 عمود اللي هما في الركن الأولاني و2 سلسلة. وبعدين زي ما انتم شايفين
انا ببدأ اركز في الفؤاد اللي في النص، اللي هو في الركن اللي في النص، وهبدأ اشتغل في بعد الاتنين عمود في فراغ 3 سلاسل و4 عواميد. ببدأ اشتغل انا في الركن اللي هو الاولاني، اللي هو الفراغ الاولاني بعد الاتنين عمود. باخد الخيط وبعمل منزلقة وبطلع بسلسلة، وارجع تاني في الركن بتاع الوحدة اللي انا بشتغل فيها، وبعمل ال4 عواميد بتاعتي. العمود الاولاني، التاني، التالت، العمود الرابع. عملت كده ال4 اعمدة، 2 سلسلة، وبعدين باجي في الوحدة التانية من الناحية التانية اهي، وبعمل انا الناحية التانية شبكتها في الركن التاني من الوحدة التانية تمام اللي قصادها. باجي هنا في اللي قصادها الناحية التانية دي، وبعمل الايه، باخد الخيط، ادخل الابرة وادخل الخيط بالشكل ده، وبعمل المنزلقة بتاعتي، وبطلع اخد سلسلة، وارجع تاني للوحدة بتاعتي، وبعمل الاتنين عمود الناقصين في الركن. تمام، ادي العمود الاولاني، وهي وزي ما عملنا التاني في الناحية التانية من التشبيك برضو بنبدأ نعمل زي ما انتوا شايفين كده، نشتغل، وده الركن اللي في النص، ونبدأ بعد كده نشتغل عادي جزء التشبيك الناحية التانية. تمام، شايفين كده اهي مظبوطة، وزي المثلث في النص، عشان نبدأ بعد كده نشتغل في الفراغ اللي وراه، ونعمل الاتنين عمود بتوعنا الأساسيين، وبعدين 2 سلسلة، ونيجي في الفراغ الأولاني اللي قصاده ونعمل التشبيك بتاعي اللي بدخل إبرة، وبطلع الخيط بالشكل ده، وبعمل منزلقة وسلسلة، منزلقة وسلسلة، وارجع تاني اعمل الاتنين عمود في نفس المكان من الوحدة الناحية التانية. خلصت الجزء ده في الفراغ اللي وراه، وبعمل 2 عمود، وبعدين بعمل 2 سلسلة، اسيب الخيط، واجي في الفراغ اللي وراه بالشكل ده، ادخل الابرة واسحب الخيط، واعمل منزلقة، وابدأ اعمل سلسلة تانية، وادخل في الفراغ هو اعمل الاتنين عمود الفاضلين من ال4 زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. كل فراغ بدخل فراغ، كل فراغ بدخل وراه، وبعمل الاتنين عمود بتوعي اللي فاضلين في الايه المجموعة. الفراغ اللي وراه برضو بنفس الطريقة بتاعتنا، 2 عمود، 2 سلسلة، واللي قصادها الفراغ اللي قصادها 3 سلاسل بدخل فيها بالشكل ده بمنزلقة وسلسلة تاني، واكمل الاتنين عمود بتوعي 2 بالشكل ده. الفراغ اللي وراه برضو ببدأ اعمله بالشكل ده، 2 سلسلة، وقصادها الناحية التانية بدخل إبرة واسحب الخيط، واعمل منزلقة بتاعتي، سلسلة كمان، واكمل الوحدة بتاعتي ب2 عمود تاني في نفس المكان في الناحية التانية. نكمل الآخر مع بعض بنفس الطريقة وبنفس الأسلوب، وهنشوف النتيجة مع بعض، وشكل التشبيك عامل ازاي، رائع جدا وجميل. انا كده خلصت الوحده بتاعتي والتشبيك بتاعها، عشان تقدروا تستخدموها في مفرش السفره لو حابين، مفرش كمان سرير هيبقى حلو جدا. شايفين رقه الشغل بتاعنا، شوفوا جمال التصميم بمنتهى الرقه والشياكه اهي. سهله جدا الوحده بتاعتنا، سهله في منتهى الجمال وبسيطة جدا، رقيقة خالص، وتقدري تستخدميها وتعمليها في منتهى سرعة وسهولة. ما خدش وقت كتير، ما خدش خيط كتير، والطريقة سهلة جدا. ومعاكم في الفيديو احتفظوا بيها مع بعض، ونعمل لها حفظ، ونعمل لها اللايك جميل بتاعكم عشان يوصل لكم كل جديد، وان شاء الله تستفيدوا معانا. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخرى باذن الله.